بالحلقة الماضية حكينا 4 قصص بتحكي عن القمع الأسري. أشخاص كانوا عم يتعرضوا لاضطهاد وعنف نفسي وجسدي من أقرب الناس لإلهم. بعضهم ما قدر يتجاوز هذا الموضوع وطلب مساعدتنا، والبعض الآخر كان بيملك الجرأة إنه يوقف بوجه هذا الشيء ويقدم لنا النصيحة والدعم من خلال تجربته. وطبعا نحن طرحنا حلول على القصص تم التصويت عليها من قبلكم: حل العقل المجرد من العواطف، وحل القلب يلي بأغلب الأحيان متحكم بقراراتنا. وبعض الناس كان عندها حلول أخرى شاركتنا فيها عبر التعليقات. القمع الأسري كتير صعب، لأنه الضربة القوية ما بتجي غير من القريب. ليش الأسوأ على بعضنا؟ بكفي اللي عم يصير فينا من الغريب، كمان القريب بدل ما نوقف مع بعض لشو اسمه أخ. وبالنسبة للقصة الأولى، هذا مو أخ، ما عم حرضك عليه، بس جد حرام يكون سندك هاد بالدنيا. وبالنهاية رح أقول انتبهوا على بعض، لأنه وقت يروح الشخص رح تندموا. هاي إذا كنتوا بشر وعندكم مشاعر. وسلام عليكم. القصة الأخيرة الأهل الحق عليهم بيكون أغلب الأوقات، لأنه ما بيسمعوا لبنتهم ولا بيسمحوا لها تحكي ولا تعبر عن رأيها. هذا الشيء أكبر غلط. بالنسبة للزواج صح، ما بصير يتحكموا بحياة البنت، هذا مصيرها وهي حياتها، هي بتقرر، ما فيهم يجبروها على شيء هي ما بدها إياه. الخلاصة، هي البنت تعلمت القوة والشجاعة والصبر لحالها، وإنه تكون صبورة قلبها لرب العالمين. لو ما قلبها لرب العالمين ما كانت طلع فيها وخلصها من زوجها. خليكي عم ترسمي ونشريهم، لأنه رح تكوني أكبر فنانة مشهورة. خلي عندك قوة وإصرار وخليكي عم تتعلمي. كوني قد حالك ورب العالمين رح يكون جنبك ومعك. القصة الثالثة معقدة كتير، اتركيه وارجعي لعند أهلك واطلبي رضاهم، وإذا ما رضيوا عليكي كوني سند لحالك وابدأي حياة جديدة. الله يهدي بالك ويفرج عليك. بالنسبة لقصة البنت يلي تعرضت للتعنيف المستمر من قبل أخوها وتم مقاطعتها من قبل أهلها لأنه قدمت شكوى ضده، كان التصويت أكبر بالنسبة لحكم القلب يلي بيقول إنك تبتعدي عن أهلك وتتقبلي الواقع الجديد وتبلشي حياة جديدة وتستغلي كل الإمكانيات المتاحة لحتى تبني حياة أفضل بعيدا عن الماضي وعن كل شعور سيء عشتيه. وأنا برأيي الشخصي بأيد حكم القلب والعقل سوا، لأنه نحن عايشين بمجتمع للأسف ما بيرحم حدا. وخطوة حلوة منك إنك وقفتي بوجه أخوكي، لأنه صار يحسب لك حساب حاليا وما عدت ضعيفة مثل قبل. هلا صعب اني اقول لك انك تبعدي عن اهلك، ولكن بنصحك انك تتجنبيهم وتعامليهم باحسان قدر المستطاع، بشرط انه هالشي ما يتعدى على سلامتك او يأذيكي. انت ما غلطتي ابدا، بالعكس انت عم تتصرفي صح، ورب العالمين شايف كل شيء، ونتمنى لك كل السعادة والتوفيق. أما بالنسبة لقصة البنت يلي عم تعاني من خجلها وشخصيتها الضعيفة، كان التصويت الأكبر بالنسبة لحكم العقل يلي بيقول إنه تقوي شخصيتك، لأنه بس تشوفي حالك قوية المجتمع رح يشوفك هيك، وبس تقنعي حالك بهذا الشيء رح ينعكس تلقائيا على تصرفاتك. حاولي تكوني اجتماعية أكثر وتخالطي الناس كتير وتقرأي كتب عن لغة الجسد. أنا برأيي الشخصي بقول إنه كل إنسان فينا مرق بهيك إحساس إحباط وضعف واكتئاب وقلة ثقة، بس الله خلق لنا العقل والقوة جواتنا لنقدر نغير من حياتنا ونحاول نطور من حالنا على قد ما بنقدر. والدليل على كلامي إنه كتير في مخترعين وعلماء وإعلاميين وممثلين مرقوا بحياتهم بمراحل كتير قاسية وعاشوا نفس شعورك، بس رغم هيك قدروا يتجاوزوها. أنا متأكدة إنك أنت بنت كتير ذكية وما لازم تستسلمي لهي الأفكار وتشيليها من راسك، لأنك قادرة تتعلمي أي شيء بتحبيه وتكملي دراستك لترجع الثقة جواتك. أنا أكيد بشجعك إنك تحتكي بالعالم وتشتغلي أي شيء أنت بتقدري عليه لتكسري الخجل يلي جواتك. حاولي تقرأي كتب وتناقشي وما تخافي من أي حدا، ما تهتمي لنظرة العالم إلك، تحرري من يلي جواتك. الإنسان هو اللي بيقيم حاله مو العالم. أنت ممكن لأنه بتشوفي حالك بهي الصفات باللا شعور رح توصل للعالم ويشوفوكي هيك. لازم تبلشي بحياة جديدة، لأنه ما في إنسان عاجز إنه يكون قوي وواسع وبيحب حاله. أنت قادرة تتخلصي من هي الأفكار 100%. لو قد ما عانيتي من تصرفات الناس اللي حواليكي رح تتجاوزيها. أنا بس بتمنى منك إنه تضلي على تواصل معنا وتخبرينا بكل التفاصيل لنوقف معك وندعمك ونساعدك على قد ما بنقدر لتتخطي هاي المرحلة، وبتمنى لك كل التوفيق. أما بالنسبة لقصة البنت يلي هربت من ظلم أهلها واصطدمت بقمع زوجها الأكبر، كان التصويت أكبر بالنسبة لحكم العقل يلي بيقول إنك تنفصلي عن زوجك وتطلبي الطلاق، وإنك تلجأ إلى جهات مختصة وتطلبي الحماية منهم، وتحاولي إنك تتواصلي مع منظمات حقوقية لتدعم قضيتك. وأنا رأيي الشخصي صراحة إنه هذا اللي لازم يصير، ولكن نحن ما بنعرف ظروف المكان يلي أنت عايشة فيه، لهيك نحن لازم نساعدك بحل منطقي. وطبعا أنت حاولي ما تستسلمي بهاي الفترة، وخلي عندك شوية جرأة إنك توقفي بوشه،
وما تسمحي له انه يتعدى عليك بعد اليوم. واذا شفتي انك قادرة تتواصلي مع اهلك بشكل غير مباشر بشرط انه هالشي ما يضرك، لا تقصري. وبتمنى اذا سمعتي قصتك اليوم تتواصلي معنا على صفحة البرنامج حتى نشوف شو بنقدر نساعدك، وما بنقول غير الله يريح قلبك ويخلصك من الشيء اللي انت فيه بأقرب وقت. أما بالنسبة لقصة البنت اللي قدرت تتغلب على تشدد أهلها وقمعهم ووقفت بوشهم، أنا بحييكي على قوتك وذكائك وطموحك. أنا أعجبت بشخصيتك كتير، رغم كل ظروفك والتشدد اللي حواليكي قدرتي إنه تطوري من حالك وتستغلي وقتك صح، إنك تتعلمي لغات وإنك ترسمي، وإنت لسه قادرة إنك تطوري حالك أكتر وأكتر وتكوني بمكان أهم. إنت خليكي مثابرة إنك تتعلمي أكتر لأنك بنت ذكية لتتجاوزي هالضغط والحبس يلي إنت فيه. أنا بشوفك إنه إلك مستقبل كتير حلو وكتير مهم. خليكي على إصرارك وقوتك لأنه أنت الصح، وأكيد بالنهاية ما رح تضل ظروفك هيك، كل شي رح يتغير مع الأيام. بتمنى لك كل التوفيق بكل خطوة بحياتك. التنمر عبارة عن ظاهرة خطيرة جدا منتشرة بين الأطفال والمراهقين بالمدارس، وللأسف هذا التنمر انتقل للكبار كمان، وخاصة على منصات السوشيال ميديا. وضحايا التنمر أغلبهم عم يكونوا أشخاص مختلفين شكلا وتصرفا عن غيرهم، أو مريضين بمرض معين، أو ذوي احتياجات خاصة، أو الأشخاص الانطوائيين واللي عم يعانوا من مرض نفسي. وهذا الاختلاف عم يكون بنظر البعض موضوع للسخرية اللي عم يدفع الناس إنها تتنمر عليهم وتسبب لهم عقد نفسية أكبر من اللي هن فيه. وهذا الشيء اللي رح نحكي عنه بحلقة اليوم. كونوا معنا. أصعب شيء إنك تفقد ثقتك بنفسك وتتعرض لإهانات كبيرة بسبب شكلك، وتصدق كلام الناس بإنك بشع. هذا الكلام يلي عم يحبطك ويخليك تنطوي على نفسك. اليوم بدي أحكي قصة صبية عم تعاني بسبب تنمر الناس عليها وعلى شكلها. خلونا نسمع قصتها. مرحبا، أنا بنت عمري 19 سنة، اسمي ورد. أنا من زمان كتير بحس حالي وحيدة، بحس ما حدا بيحبني بهالدنيا، يمكن على شكلي لأنه بشع، أو يمكن لأني سمينة، وعلى طول بسمع حكي كتير بزعل، وببكي بس مو قدام حدا. أنا إنسانة كتير ضعيفة من جوا، كتير مكسورة، بس الناس بتفكرني ما هم شي وبيتمسخروا علي، بس أنا من جوا عم اتقطع وما حدا حاسس فيني، حتى أهلي مفكريني مبسوطة. أحيانا بسأل حالي ليش ما حدا بيحبني؟ ليش ما عندي حدا قلني زعلانة؟ ليش ما حدا بيسأل عني؟ وليش ما حدا بيهمه مشاعري؟ حتى الشاب يلي حبيته، يلي قربته من البنت يلي بيحبها بس لحتى أشوفه مبسوط. وأحيانا كتير بيجي على بالي انتحر، بس بقول حرام. أحيانا بقول لحالي جد كل الاسمان ما في حدا بيحبهم وكل الناس بتتمسخر عليهم، يعني ما هم بشر؟ يمكن هن طبيعة أجسامهم هيك، يمكن يكونوا مريضين بس رغم هيك بيتعرضوا لتنمر. يعني كمان نحن بشر وعنا إحساس. بعرف القصة بايخة بس لسه في كتير شغلات أنا ما كتبتها واختصرت كل شي جواتي بهالحكي، بس حبيت أبعتها لأن ما عندي حدا أحكي له، ما في حدا بيحس فيني، ما في حدا بيحبني بهالحياة. أنا إنسانة مدمرة من جوا بس ما حدا بيعرف. شو أعمل لحتى أرجع مثل قبل؟ يعني حتى ما أفكر بالانتحار. يمكن قصتي ما تطلع بس بتمنى إنك تحكيها حتى أخذ نصيحة من حدا واستفاد منها حتى أتخلص من شعور الانتحار يلي عم يجيني. تعرض بعض الناس للتنمر ممكن يخلق أمراض نفسية جواتها، وهي الأمراض عم تثقل شخصية منبوذة من قبل المجتمع. خلونا نسمع قصة شاب طالب المساعدة منا بسبب هذا الشيء. أنا شاب عمري 23 سنة، قصتي غريبة كتير ومنبوذة لكتير من عالم. المشكلة بالميول الجنسية يلي عم واجهها، وعيت على الدنيا على أهلي كتير مناح معي وما نقصوا علي شيء أبدا. عشت طفولتي كما يجب، لكن في كتير مضايقات من رفقاتي بالمدرسة، وأنا بطبعي ما كنت عنيف معهم وبسامح فورا. هذا الشيء بخلي الناس تطلع على كتافك أكتر وأكتر. التنمر كان كتير كبير اتجاهي، ونظرات المسخرة علي والضحك من تحت لتحت ما كان ينتهي، مع أني كنت دايما الأول بصفي، ويمكن كان شيء نابع من الغيرة بكتير من الأحيان. من لما كبرت صرت حس، فصرت لاحظ إني ما عم بحكي بالقصص اللي بيحكوا فيها رفقاتي. شوي شوي وصلت لعمر صرت ما أطلع فيه أبدا على الصبايا أو أهتم بقصصهم، على عكس كل اللي كانوا عم يحكوا رفقاتي. وطبعا في كتير من الأحيان الناس اللي حوالي كانوا بحسوا على هذا الشيء، وكتير عالم بتحكي بظهري وبتقول عني إني مثلي جنسي، وطبعا بمجتمعنا تعتبر تهمة وكأنه أنا يلي إلي ذنب فيها. تعبت وأنا مخبي هذا الشيء. أنا بعرف هذا الأمر منه مقبول ولا بديانة سماوية، وأنا نفسي كرهانه كتير بس مو بإيدي. يمكن قصص بالمدرسة أنا وصغير أثرت فيني، وممكن قصص تانية وشغلات كتير. هلأ يلي بيهمني إنه كيف ممكن أتخلص من هذا الشيء، على القليل كيف خلي هيك شعور يوقف. في طب خرجي يساعدني؟
في حدا خرج إلجأ له، وآسف جدا على الإطالة بس هي أول مرة بحكي اللي بقلبي وبراسي. حياة كاملة عم تتدمر بسبب التنمر، سموم كلامية عم تتفشى بمجتمعاتنا، ولكن للأسف ما حدا عم يملك القوة ليواجهها. خلوني أحكي لكم قصة هالصبية. أنا صبية عمري 19 سنة، عشت حياة أسوأ من موت. لما كنت صغيرة تعرضت كثير لتنمر، رغم إني ببلدي وبين رفقاتي. لما كنت طفلة كنت أبكي دائما، كرهت المنطقة اللي كنت فيها بسبب التنمر، وكان بدي أي فرصة لأطلع من هالبلد. ومرت سنين وصارت حرب، وطلعت على لبنان لما كان عمري 11 سنة. فكرت حالي خلصت من التنمر ورح بلش حياة جديدة، بس كان الخوف بعده مرافقني، وبسبب هالشي وقفت دراستي، وبعمر 13 سنة بلشت اشتغل، وراح علمي واختفى، وكبرت أكثر من عمري. وبسبب اللي صار معي بطفولتي قتلت قلبي ومشاعري. ولما كبرت ووعيت وصرت شوف رفقاتي كيف كل وحدة عندها حبيب أو خطيب، صرت حس حالي إنه أنا ولا شيء، لأنه ما عم أعرف حب وما عم خلي أي حدا يحبني، لحتى بالأيام ما يجرحني مثل ما انجرحت بطفولتي. وكثير مرات بفكر بالانتحار، لأنه بحس ما عندي قلب لحب. بتمنى تقرأ قصتي وتنصحني. خوف وتنمر وتحرش وتهديد، معاناة أشخاص ما حدا عم بيحاول يساعدهم، ناس عم تتمنى توصل قصصها للكل. خلونا نسمع هالقصة. أنا بنت جباني، واللي سبب هذا الشيء إني من لما كنت صغيرة كنت أتعرض لتحرش ولتهديد من قبل ابن خالتي. كنت خاف، كنت أتوتر، كان يهددني كتير أنا وصغيرة وما كنت بفهم شيء. عشت أبشع وأصعب لحظات بحياتي، كتير تمنيت الموت، بس كبرت وسافرت وبعدت عنه، لكن ضل ملاحقني الخوف. ما كان عندي جرأة أبدا، وشخصيتي كانت كتير ضعيفة. عشت قصة حب فاشلة وفتت على المدرسة والكل كان يتنمر علي، وهالتنمر لهلأ لاحقني، بس لأنه شخصيتي ضعيفة وما بعرف أتصرف أحيانا. بحس إنه أنا بنت فاشلة، مو مثل كل هالبنات عايشة حياتها. حياتي كلها خوف، خاف من كل شي سلبي بحياتي، ولما بحب عن جد بيطلع الشخص الغلط. أنا مسلوبة حقوقي عن جد، مبسوطة من برا ومجروحة من جوا، كل عقد نفسية. هالشي ما أذاني جسديا، أذاني نفسيا، صار عندي عقدة من كل شي. ما عم أعرف أتعامل مع الخوف. قصتي طبعا ما لها حل، بس بتمنى منكم إنكم تمشوها. أي شخص سبق وتعرض لمثل هيك مشاكل أو غيرها يا ريت يخبرنا حتى نساعده وندعمه عن طريق إرسال قصته عبر الرابط الموجود في صندوق الوصف أو الرابط المثبت في التعليقات. ويا ريت تعطونا رأيكم واقتراحاتكم ودعمكم لحلقة اليوم. القصص ما انتهت أبدا، بالعكس القصص بلشت من هون. تابعونا بالحلقة الجاية لنسمع سوا الحلول المناسبة لأصحاب هي المشكلة ونساعدهم ليقدروا يتخطوا المشكلة بإذن الله تعالى. نتمنى اشتراككم بالقناة ومشاركة الحلقة لتوصل لأكبر عدد من الناس. كان معكم أحمد ربي، صفاء حبي، حكم القلب.